يو السلام عليكم اللي قاعد، مرحبا بكم في فيديو جديد. على بالي راني طولت، هاي هاي هاي، ما عنديش الوقت لا غالب. المهم راني درت فيديو. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، concept جديد في اليوتيوب الجزائري. وال concept هذا جاء grâce à رمزي زادارتي. Big shout out to my boy رمزي، يعطيك الصحة رمزي خويا العزيز. المهم حاجة جديدة في اليوتيوب الجزائري و big dédicace ليك. على حسب ما شرح لي رمزي c'est que هذه jeu في اليوتيوب، ça veut dire que لاول مرة في حياتي راح نلعب jeu في اليوتيوب. شغل لا مانيش صايم l'équipe، مانيش صايم. واش يا حبيبها؟ قصدي ماهوش غالبني رمضان، ماشي ماني صايم. لا لا، بديت ندوخ والله. رمزي يعني قاعد تشكلتي علينا بواحد المشكلة جديدة، راك تلفتها لي. فكرة بزاف هايلة، راح تتمتعوا ان شاء الله، parce que على بالي عندي confiance بزاف في رمزي. ما باش ما نطولوش l'équipe la vidéo، ما تنساوش تهبطوا تحت ديروا subscribe، خلينا نوصلوا 30,000 مشترك. Drop like down below، تابعوا مع الفيديو. هذا هو رمزي l'équipe، نشير ال position اللي نحاكموا فيها. شوف، نتابعوا la vidéo مع رمزي. هذه الفيديو بعنوان كل اختيار يغير النهايه. زعما normalement فيها deux les choix ولا trois les choix، deux تاع les choix ولا trois les choix، trois تاع les choix. رحت فيها l'équipe. حاجة ما تنساوش 500 j'aime، ندير لكم فيديو تاع setup جديد. لو كان نقول لك اوصف لي الحياة بشيء، أروح. اقرب عفسه تجيك في راسك واللي هي game، ومع الوقت راح تكتشف بلي جميع قرار درتي ولا خطوة مشيت فيها كانت سبب باش تخليك توصل وين راك واصل دوكا. ونفس العفسة كما تصرا في الالعاب، ومنه بهذه المناسبة سيت نكري game. بالك تكون رايح تتساءل كيفاش تقدر تخدم game وانت يعني اول حاجة تلاحظوها l'équipe c'est que رمزي عنده مونتاج. خاطيك programmation. Justement مادام انا يوتيوبر نخدم لك game في يوتيوب وماشي عفسه صعيبة. ومنه let's go. اول عفسه l'équipe، مادام هذا ال concept ماشي مديور في الجزائر، يحصل لي الشرف باش نسميه انايا، ومنه ديسيديت نسميه حكاية حكاية game. Game. في مخي كان يبان لي شغل مهيب شوية الاسم. اسمها حكاية game رمزي، OK. لا علينا، قبل ما نروح. نبداو في اللعبة لازم نفهمك كيفاش تلعب. هاد ال game رايح تكون عبارة عن حكاية، وال résultat final تاع الحكاية كيفاش تخرج بها انت اللي حتخيرها. بالك راك رايح تسقسي كيفاش نقدر ياك شغل هذا وين فهمت l'idée تاعو، شغل كيما الحياة زعما عندك قرارات هكذا تاخذهم والقرارات تاعو كيوجهوك في حياتك. تما نفس ال concept تاع game، كل game تلعبها هكذا. لاني فهمكم déjà، رمزي راه يفهم، انا ما فهمتش لاني نفهمكم. كمل كمل. ما تزربش، هنا حيخرج لك زوج خيارات. هذوما الاختيارات. انطلقوا، ما راكش واجد. لا باينة انا جيت باش ننطلق رمزي. Normalement هذه هي ال game. اني متحمس لل jeu هذيك اكثر من اي jeu واحد اخرى. قول لي تشو لعب باتشو لعبها، ديزاكس لعبها، رينيكس ما بينش لعبها ولا parce que عنده باك. الحمد لله جاتني عطسة، جيت نقول رينيكس جاتني عطسة. يا لطيف يا لطيف يا اخي allergie. توم اكرز بنت في مدينة، المدينة هذه اسمها الجزر، ماشي كيما بقية les games. اسمها؟ هاد ال game راك لقيت روحك في وسط entourage وعندك عائلة، عندك كلش، ولكن النقطة اللي لازم تعرفها، العائلة اللي رسبن في وسطهم عائلة عادية اسمها متوسطه، أروح. ما راكش غني وما راكش فقير. OK. المجتمع كاع اللي حولك. تما رمزي حنايا عايشين فئة متوسطه هنا ولا في jeu؟ خلينا نحسوا شوية ب la richesse، يعني ما الضربة الاولى بدينا نحسوا روحنا هكا. روح. كيما انتوما وعادي عايشين متقبلين الوضع هذاك، عايشين حلاوة. نزيدوا نتعمقوا شوية في التفاصيل، ما راكش عايش وحدك، عندك خوك كبير عليك. Bon مادام المدينة تاعكم شعب Enfin بين enfin عندي خويا. عفسه مليحة مليحة في الاختيار هذا c'est que انا عندي خويا، انا ما عنديش خويا في الصح. عفسه المليحه في الاختيار هذا c'est que انا عندي خويا. عايشين زعما حياة رفاهية، ومنه خوك الكبير هذاك مزوج معاكم في الدار، ما ساكن معاكم، والاب تاعك ما عندوش حصان. حصان هو اللي يعتبر زعما مركبة المريحة تاع هذاك الوقت. الاب تاعك يديبلاسي بحمار، عنده حمار يتجول به يخدم. زي ما قلت لك عايشين في الدنيا هكذا ولا في jeu هكذا، لا حول ولا قوة الا بالله. رمزي حمار direct. نبيع في خفاف بر، وكاين بزاف نواقص ولكن عادي متقبلينها. ومع كل هذا الشيء في المدينة راك عايش فيها كاين واحد النوع تاع الضرائب، مادام راك عايش تما لازم تخلص الضرائب هذا، ولكن كما قلنا عادية. يهدر قول راك عايش في الجزائر، ما تبدل والو رمزي. عايشين ومتقبلين الامر. هنا القرار يولي لك، اذا تخيرت كمل تعيش في الحياة هذه وتتقبلها، ولا تسي تغامر وتبدل ال mode vie تاعك. نبدل حياتي bien sûr. تسي تبدل حياتك، OK. فيك شوية امل وما خيرتش طريق سهلة كما بزاف ناس. اول خطوة كانت لازم عليك تبدا ديرها، اول عفسه هي تنافيغي كشما حرفه ولا كشما خدمة اللي يحتاجوها الناس في المدينة تاعك باش تطم شوية دراهم ومن بعد تخمم واش دير بهم. بعد مده عام ولا عامين راك تعلمت حرفه وشغل في المدينة تاعك، راك وليت لاباس، شغل ماشي كيما روح. لازم هاني تكون تعلمت. تعيش، ولكن راك لاباس تكفي شوية. والعفسه اللي نعرفوها كامل في الحياة ماكش كيفاش تريح stable، يا تطلع يا تهبط. يا تهبط. اذا ما خيرتش انت تطلع بيديك حتهبط directement. ومنه قررت انت تقطع البحر وتروح المدينة اللي قدامكم باش تسي تطور. ندورو نوليو ال idée générale واللي هي الحرقة، ما فيهاش نقاش، لازم تحرق. شوية في حياتك. نحرق. صح كاين عفسه لازم تعرفها، ما تقدرش تقطع البحر وحدك وتروح direct، لازم تبعت حمام ولا تدفع في خدمات لتما، واذا اكسبتاو ما فيزا. تروح قانونيا لتما. يا خويا روح الخيار حراك، الثاني، روح كاين واحد حراك. الانسان يعيطوا له الخفيف، تمد له دراهم ويديك مع السلعة تاعو، طريقه غير قانونية، وكي توصل تما مش حيكون عندك كوارا، بصح توصل ماشي 100% بصح 90%. حراك. ثمن اللي رمزي، تخلص به خفيف حراك. ماشي رخيصة، ثمن غالي شوية. وهنا يولي عندك الخيار، اذا تريح تخسر غير بشوية دراهم وكل مرة تبعت حمامه وكل حمامه تقام لك شوية دراهم، ولا تروح مع 90% تخلص خفيف ويوصلك direct. سميهاش 90% رمزي، سميهاش 90%، سميها سريع. خلاه خرج من الجزائر. شوفوا صراحة لحد الان راني متحمس، لحد الان راه عاجبني الحال، جاني القسطو. الشباب، روح رمزي. décidé تروح مع خفيف، رغم انه هذاك واش كان عندك دراهم، ماشي هذاك واش كان عندك، كاين اللي ما كانوش عندك، زدت بعت امور باش وصلت تقدر تخلص خفيف باش يخرجك، ولكن تعتبر راك امرت عليها، تقدر تصدق وترجع اكثر من دراهم هذوك كيما تقدر يروحوا في باطل. ركبت في normal. القافلة اللي تدي السلعة تاع راك. خفيف، وما كانش طريق سهله، ضربت واحد ال5 ايام في الطريق، الماكلة والماء خلصوا لكم في اليومين الاولانيين، ومنه طريق ما كانش كاع سهله. مور ما جازوا ال5 ايام وصلت انت لتما و c'est vrai كانت هو الا لاحظتوا من حاجه، في رمزي عنده ابداع incroyable، شغل بدل لك الواقع، كم الواقع تاعنا داروا game بطريقة غير مباشرة ويحكي في الواقع. رمزي والله you're so smart رمزي، jamais قلتها لك ولا هذاك، you're so smart وطويل. même temps l'équipe تلاقيت رمزي، الله يبارك، وش نقول لكم، l'équipe هو هنا وانا هنا. vrai شابه وتبان بلي فيها الحياة انت، ولكن انت كي وصلت لتما ما عندكش دراهم، الاخرانيين اللي كانوا عندك خلصت بهم خفيف باش تجي لتما، وثاني ما راهمش عندك كوارت، ما راكش قانوني في المدينة هذه. باينة ما عنديش أبسط قانوني. الحفايس اللي هما الحوايج اللي جيت بهم وكانوا ما يصلحوش، parce que مادام انت جيت مع السلعة والسلعه كانت عبارة عن مواشي، تما الحوايج اللي وصلت بهم غير توصل تما normalement ترميهم وتجيب حوايج جدد، وهذوك ما كانش عندك. وانت تدور لتما وتتجول حتى تفكرت بلي عندك عمك يسكن في هذيك المدينه، انا ما حوايجي عندكم، تما normal يا عمك الاعزب اللي ما يسوق ما يفوك، اللي عايش في الخارج، كل ما تحكي له تقول له جيت وارك يقول لك ما على باليش. منا الحاجة الوحيدة اللي ما نتكلش عليها هي عمي، ماهوش عمي en tout cas عندنا في la famille. بقول لك بصح كملوا في القصه، ما ندخلوش تفاصيل وما تعودوا يشوفوا الفيديو نعشي مباصي. normalement قادر يديبانيك يامات كي توصل هذيك المدينه. شو الرد الجميل؟ واش تخير؟ تقصدو وتروح لعنده ولا تكمل فيها وتدبر راسك؟ لا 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 لا، العربي كحل الراس هنا ولا لهيه، ما ندخلش في التفاصيل. تروح ليه no، روح وحدك، تاك راح تنذل، انذل وحدك اخويا، اللهم ما نطيحش من السرج قدامهم، روح. مادام خيرت هاد choix على بالك بلي راك في غربه وانت اللي تحمل مسؤوليتك، ماكش اللي انا نتحمل المسؤوليه. راهو قريب، لازم تدبر بلاصة تبات فيها، وغدوه ان شاء الله تدبر روحك. كيفاش لقيت واحد الجسر في واحد البلاصة شغل مخبيه شويه، ريحت انت لتما حتى وين يطيح الليل مليح بس ما ترقد. وانت مريح لتما سمعت انسان جاي من البعيد ويهضر مع واحد صاحبه، انت عرفته من اللهجة تاعو، يا اما من المدينة تاعك ولا المدينة اللي قدامكم اللي ما تفهموش معاهم وعندكم عداوه، صاحبو. قلت لكم راه يحكي في الواقع. طارب فيكي قال عداواكم على بالكم، who he's talking about. اللي كان معاه راح، هو بدا يقرب لك شغل جاي لعندك، وكي بدا يهضر معاك تاكدت انت بلي هو من المدينة اللي قدامكم، سما ديك عندكم شوية عداوات بيناتكم. سما كي كان يهضر معاك تراك داير في حسابك لو كان زعما يسيي حقرك حتنوض تضارب معاه direct، ولكن والصرا العكس، لقيته بلي كان عنده ساندويتش راه باش ياكلو بدهولك ليك كي شافك راك. سبحان الله، وهذا هو ال logique. حنا في الواقع تاعنا، في الواقع اللي نعيشوه مع جيراننا، ال social media رانا نتقاتلوا، بصح في الصح ولا كي تتلاقى بانسان من الدولة هذيك في الغرب، اقسم بالله العلي العظيم راح تقوموا بعضكم، راح تطلعوا في بعضكم. هذا هو ال logique، هذا هي المعنى الحقيقي تاع الاخوه. لاحها رمزي bonne idée، لحقتها في ال jeu تاعك، سبحان الله. اذا تروح معاه، ومجددا الخيار يولي لك، اذا تروح معاه ولا تجري له توسويس مادام كاينه عداوة بين شوف، تروح معاه فيها ال risque. لا لا، نمرحي نمرحي. مادام راك جريت التوسويس وخيرت انت بلي تريح تبات تحت الجسر هذاك، parce que هذه الدنيا ما تقدرش تعرف، بالك يغدرك، بالك صراك مع نفسك. المهم ريحت في الليل انت تبات تما، وصباح تخرج تنافيكي شويه. تنافيكي بالنسبة لك كانت تبيع الدخان ولا من داك تسرق وتمد عود الروح، بحال زعما كان راني في غربه وقدام هي ما قريبك، تكذب على روحك برك. حتى جا نهار وانت كنت بايت تحت الجسر هذاك وكان جايز الملك من تما، شافوك جنود الملك بايت تما. مادام هذيك المدينة شغل انتيك شويه، الملك بعث الجنود تاعو باش يسقسوا عليك، حسبت لهم انت مواطن عادي تما وما عندكش وين تبات، حتى وين اكتشفوك باللي انت ما عندكش كوارط وماكش من المدينة هذه، ما قبضوا عليك وعادوا بعثوك لمدينتك. بعد ما وليت لمدينتك وما عندك والو دراهم، الاخرانيين اللي كانوا معاك جيت بهم لهذه المدينه، وماشي حتخرج directement هكذا مادام راك décidé تهرب من المدينه، وشغل راك شوهت الصورة تاعها باللي زعما انت هربت من المدينة تاعك. علاش تهرب؟ واش خصك في المدينه؟ حكموا عليك بسجن تاع 6 سنوات. هي صح 6 سنين جازوا برخه، بصح راك خرجت ما عندك والو، وكيما كنت في البداية في ال zéro راك وليت تحت ال zéro. وهنا الخيار يولي لك، يا اما تقبلها وتزيد تكمل تعيشها كيما راهي، ولا تخير choix deuxième اللي ما نتمناهولكش، اللي هو تكيتي لا. اصبر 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 اصبر، no رمزي رمزي، ماشي هكا، ما تفهمناش هكا رمزي، هانا تفهمناش هكا رمزي. شوف يعني بصحتك الضغط، بصحتك الاخر، شوف هي محتمه محتمه، يعني الانتحار مش سبيله، مش وسيله، مش سبيله، الانتحار مش وسيله، والضغط يعني مش وسيله، يعني باش نعيش حياتي complet مضغوط، that's fucked up، والله that's fucked up رمزي. راح نخيرها ونندم، بصحتك الضغط. مادام راك خيرت الحياة ماشي السهله، السهلة السهله، بصحتك الامراض النفسيه، راك وليت عايش انت وخوك في دار وحده، وراك تعرف les problèmes والمعيشه قاعدة غير تزيد تتدهور. عشت واحد ال10 سنين في المشاكل، ولكن راك كيتيت la map directement، من قوة الضغط عليك كراشا لك ال game وخرجت directement. Donc ça veut dire pas, ça veut dire quoi que crash avec ال game؟ C'est que راني مت. نقول لك رمزي، رمزي، انا خيرت اختيار واحد. عجبتني القصه، عجبتني l'idée اللي جبتها، jamais imaginيتها هكا نشوفها في اليوتيوب ولا jamais imaginيتها surtout في اليوتيوب الجزائري. شوف، يعطيك الصحة l'équipe الا عجبتكم ال jeu اللي دارها رمزي. شوف، انا درت اختيار، mais راح ننصحكم انتم تروحوا ديروا اختيارات واحد اخرين. تقدروا تخيروا نفس الاختيارات تاعي mais بطريقة اخرى. ما خليكم ال lien تاع ال game هذه تحت في ال description باش تلعبوها انتم كيما لعبتها انايا. l'équipe، thank you so much على المشاهده. رمزي يعطيك الصحه. l'équipe، la chaîne تاع رمزي راهي تحت في ال description. Jeu كان تحفه، عجبتني ما شاء الله. ماذا بيا les idées بزاف كيما هذو ان شاء الله في اليوتيوب الجزائري. ديما الابتكار، ما لازمش يكونوا زعما قوم امعه ولا قوم تبع.